السلام عليكم أولاد خالتي المحترمين. كمان مرة خلينا نبلش هاي الحلقة بسؤال بس عميق شوي. ما الفرق بين الحرية والتطرف؟ والله عم بحكي عن جد، وما تستعجل وتفكر إنه الجواب بسيط مثل الفرق بين المي والنار، ضد بعض بكل شيء وكل واحد منهم بلغي الآخر. ما تستعجل، الموضوع أعقد من هيك بشوي. إذا بدنا ناخد الإجابات البسيطة والواضحة بيطلع معنا إنه الحرية هي إنه نسمح لكل إنسان يروح يمارس قناعاته بكل شيء بدون ما يسبب ضرر على الآخرين. طيب تمام، وشو هو التطرف؟ أكيد فيك تحط شي 1000 تعريف للتطرف، بس في شي بضل موجود بكل هاي التعريفات، وهي إنه تقتنع إنه أفكارك هي وحدها الصح في هذا العالم، وإنك تسعى لفرض هاي الأفكار بالقوة على الناس الآخرين. وهون بنوصل لصلب الموضوع تبعنا. الحرية إنه ما تجبر غيرك على تبني أفكارك أو سلوكياتك، وتطرف إنك تجبر الآخرين بالقوة على سلوك معين أنت مقتنع فيه. إذا اتفقنا على هذا الكلام خلونا نشوف هذا الكائن شو عم بحكي. Changer de prénom. Absolument. C'est-à-dire que si vous êtes président, Je rétablis la loi de 1803. un Français n'a pas le droit d'appeler son fils Mohamed. Non. Il peut le donner en deuxième prénom. Quand je dis que l'islam n'est pas compatible avec la France, c'est très simple. La France, c'est liberté, égalité, fraternité. L'islam, c'est soumission, inégalité et fraternité dans la Oumma, c'est-à-dire entre musulmans. هلا هذا الزمور ما بعرف من وين بزمر بالضبط، ومسألة إنه أصله جزائري أو يهودي ما إلها أهمية، لأنه مقدم حاله مرشح محتمل عن اليمين الفرنسي، لا عن الجزائر ولا عن اليهود، وهو بكلامه هلا عم بخاطب اليمين المتطرف في المجتمع الفرنسي، وبيقول لك أول شغلة راح يعملها راح يمنع أي مسلم بيجي ولد يسميه محمد. ولك بالله عليك. طيب يا عمي شو بالنسبة للأسماء التانية؟ أبو بكر وعمر وعثمان وعلي. وشو بالنسبة لعائشة وخديجة وفاطمة؟ هلأ نحن بنعرف إنه اسم النبي عليه الصلاة والسلام عاملكم رهاب وأزمات عصبية ونفسية، بس إنك تحط راسك بالاسم مش رح يسيء للنبي عليه الصلاة والسلام، بس بخلينا نعرف مدى الحقد الأعمى اللي بيحرك أفكارك. طيب وسؤال تاني، شو بالنسبة إذا شي واحد مسلم إجا يزور فرنسا في ظل رئاستك وطلع اسمه محمد؟ شو بدك تعمل بهاي الحالة؟ إنه ما بتعطيه فيزا؟ شوف بدك تفكر منيح قبل ما تجاوب، لأنه إذا، وعم بقول إذا واحد مثلك صار رئيس وإجا على بال الرئيس اللي جاي يتبنى أفكارك الكندرائية، فشو بيعمل إذا إجا يزور محمد بن سلمان أو محمد بن زايد مثلا؟ فاجأتك مو؟ يا عمي أنت أهبل، في شي بعقلك مثلا؟ وكمان خليني أخبرك سر، نحن المسلمين النبي محمد عليه الصلاة والسلام إله كذا اسم تاني مثل المصطفى وأحمد والصادق، فخد خبر عشان تعمل لائحة بالأسماء الممنوعة. والله إنك مسخرة يا رجل. وخلونا نرجع للسؤال اللي بلشنا فيه. هلأ كنا عارفين حقد اليمين الفرنسي على الإسلام والمسلمين، وهذا الزمور لما شاف كل المرشحين عم بيعلنوا عدائهم للإسلام كرمال الانتخابات اللي جاي طبعا، فما طلع معه فكرة غير إنه يعمل خبطة إعلامية تخلي الناس تحكي فيه، فراح تذكر إنه كان في قانون قديم بفرنسا اسمه القانون 1803 بيمنع أي شخص إنه يسمي ابنه محمد، وبهاي الطريقة بيكون قدر يخطف الأضواء من الكندراء ماكرون اللي نازل قوانين ضد المسلمين. والسؤال اللي لازم نسأله لهذا الزمور، الكلام اللي حضرتك عم تحكيه حرية أو تطرف؟ بقول لك فرنسا هي الحرية والأخوة والمساواة، أما الإسلام فهو استسلامي يعني اللامساواة والأخوة بين الأم فقط. ولك بالله عليك، لا الصراحة أبهرت المشاهدين بكمية الغباء اللي عندك. ضحكتني وانت عم تحكي عن فرنسا إن حرية وإخوة ومساواة. أنا حابب أناقش هذا الموضوع معك، وما تخاف مش رح أسألك عن التاريخ الدموي لفرنسا
أيام الحرب اللي انتوا بتسموها صليبية، لما شعوبنا بالزمانات كسرت راسكم على سواحلنا وما خلصوا من همجيتكم ولا إجرامكم المسيحيين في بلادنا قبل المسلمين، ولا عن التاريخ الاستعماري الفرنسي بعد الثورة الفرنسية اللي طلعت شعارات الحرية والأخوة والمساواة، ولا عن حملة نابليون بونابرت على مصر اللي تعلمتوا منها معنى الحضارة وخلتكم تعرفوا شو يعني حمام ونظافة وبدل ريحتكم اللي كانت مصدي، ولا عن الاحتلال الدموي المستمر لليوم في إفريقيا وغيرها. لا أبدا، هذا كله ما راح نجيب سيرته. خلينا نسألك عن فرنسا الحالية تبعت القرن ال21 وداخل فرنسا نفسها، نعمل جردة حساب ونشوف الحرية والأخوة والمساواة. وخلينا نبلش بالحرية يا بو حرية. الحرية إنه الواحد يمارس معتقداته بدون ما يسيء للآخرين، صح؟ شو بالنسبة لحرية المرأة في فرنسا؟ فيها وحدة فرنسية تلبس اللي بدها إياه؟ هل كل الفرنسيات بيتمتعوا بالمساواة أمام القانون؟ وهل أنت بتعتبر إنه كل الفرنسيات إخوة؟ ما تتسرع يا زمور، ترى أنت عارف إني راح أسألك عن النساء المسلمات من أصل فرنسي تحديدا. فيهم يتحجبوا عادي وبينقبل إنهم يشتغلوا عادي، وإلها حق الوحدة إذا كانت محجبة تروح مع بنتها أو ابنها في رحلة مدرسية عادي. الجواب اللي كل البشر بيعرفوه هو لا. فمن وين جايب لي شعارات الحرية والأخوة والمساواة؟ طيب بلاش الحجاب، خلينا نحكي بالأكل. بيقدر أي مسلم عايش بفرنسا يفوت على مطعم ويطلب أكل حلال، وبيقدر طالب مسلم في مدرسة فرنسية يرفض ياكل لحم خنزير في مطعم المدرسة بدون ما يتم معاقبته وتحويله للإدارة. وشو بالنسبة لحرية التعليم؟ بيقدر أي واحد مسلم من أصل فرنسي، مش عم بسألك على المجنسين ولا على اللي اجوا من بلاد تاني ولا اللي من ذرية ناس خدموا فرنسا في الحرب العالمية الثانية ولا اللي كانوا عملاء لفرنسا في الجزائر وهربوا معها مثل ما عم بهربوا العملاء الأفغان مع الناتو بهاي الأيام. المسلم من أصل فرنسي، أبيض البشرة وملون العينين واسمه الحقيقي دانيال أو فرانسوا، بيقدر إنه يعلم ابنه بمدرسة إسلامية فرنسية وإله حق يعلم ابنه في البيت وما يبعته على المدرسة. وخلينا نيجي للطبابي. بتقدر مريضة فرنسية مسلمة تختار إنه تكشف عليها دكتور امرأة مش دكتور رجل، وإلها حق المرأة المسلمة لما بدها تولد تختار دكتورة نسائية مش دكتور. القانون الفرنسي بيحبسها 5 سنين وبيغرمها 50,000 دولار. وعشان تفهم أكثر شوف الصورة منيح. إذا في تنتين فرنسيات، واحدة مسلمة وواحدة مش مسلمة، اللي مش مسلمة فيها تختار اللباس اللي بتحبه، والمسلمة ممنوع تلبس اللباس اللي بتحبه. المش مسلمة فيها تختار الطبيب اللي بيعالجها، والمسلمة ممنوع تختار الطبيب اللي بتعالجها. اللي مش مسلمة فيها تعلم ابنها بالمدرسة اللي بدها إياها، والمسلمة ممنوع تختار لابنها المدرسة اللي بدها إياها. اللي مش مسلمة فيها تاكل اللي بدها إياه، والمسلمة ممنوع تطلب الأكل اللي على كيفها. فهمت يا سيد زمور أو بعده ما زمر معك؟ وكل هذا وجاي تقول لي حرية وإخوة ومساواة؟ يا عمي عندكم كل هاي المصايب وجاي تكذبوا على البشر؟ لو بقول لك قيم العلمانية والنموذج الفرنسي الفريد. وبما إنك عم تعمل مقارنة مع الإسلام فخلينا خبرك شغلي. أجدادك اليهود اللي عاشوا بالمغرب بيعرفوها كتير منيح. يا ريت تسأل ستك إذا بعد عايشي هل في يوم من الأيام فرض عليهم المسلمين أكل معين أو لبس معين أو منعوهم يتعلموا دينهم أو منعوهم من بناء معابد. أكيد لا، لأنه الإسلام نفسه أعطى حماية لغير المسلمين وأنكر عليهم إنهم يضيقوا على غير المسلمين أو يفرضوا عليهم الشريعة أو القوانين الإسلامية. لك يا مشحر انتو جماعة اليمين الفرنسي طلعتوا متطرفين أكثر من الصهاينة، وكل الفرق بينكو وبينهم هو مثل القصة اللي صارت بين الإسكندر وبين أحد القراصنة. والحكاية بتقول إنه الإسكندر أسر قرصان وسأله كيف بتتجرأ إنك تعتدي على الناس في البحار، فأجابوا القرصان وكيف أنت بتتجرأ على الاعتداء على العالم بأسره. الفرق بينك وبيني إنه أنا معي سفينة صغيرة فبيسموني لص، أما أنت
فبتعمل نفس العمل بس معك أسطول كبير فبيسموك إمبراطور. فهمت يا زمور؟ بس هيك، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.